لو وصلك الفيديو ده فمعناه انك لسه مهتم بحياة اخواتك، لسه بتجاهد بالكلمة ومتابعة الاحداث، فتحية ليك من الخن وشكرا عشان احساس العجز ما غلبكش. دلوقتي بقى تعال نشوف اللي بتعمله ده حقق ايه. اي مقاومة وليها نتائج، مكسب او فقد، صح؟ طيب تعال نشوف بقى نتائج جهادنا بالمقاطعة والكلام وضعهم ايه دلوقتي، ومكملين لحد امتى. اولا المقاطعة مكملة لحد بقى ما الابادة تنتهي وناخد نفسنا ونشوف الكلام على ايه. انا شخصيا مش بس مقاطع، انا خلاص مستغني. بس خلينا في دلوقتي ومن اللي قدامنا دلوقتي. فدفاع الاحتلال قال ان الحرب مكمله طول 2024. The Israeli military says the war with Hamas will last into the end of 2024 as Israeli forces expand their mission to defeat Hamas. فان شاء الله مش ناسين اخواتنا. واحنا بنعمل لهم ايه يعني يا اخونا؟ ده احنا زي قلتنا. عندك حق، لكن ده بالظبط اللي عدوك عايزك تحسه وما تشوفش غيره. عايزك تحس انك مالكش تاثير على الاحداث والظروف اللي حواليك. الشعور ده من اسوأ الحاجات اللي الانسان ممكن يحسها، وبيجي معاه توتر وقلق وانخفاض للدوافع، وبياخد من صحتك ونفسيتك. والانسان بطبيعته بيتجنب الاحساس ده وبيبعد عنه لانه بيقلل ثقته بنفسه، وده اللي بيخلي الاستمرار في المتابعه رغم انه بيجي على صحتك ونفسيتك جهاد وبطوله في حد ذاته، حتى لو ملوش نتائج. ما بالك بقى لو ليه نتائج؟ الوعي الجديد اللي غزا العالم لاول مره من 50 سنه. ابواق الصهاينه قويه جدا واقنعت العالم انهم حمامه سلام، لكن الناس بتفهم لاول مره ان ده وضع استعماري وفصل عنصري واباده جماعيه، مع ان ده مش جديد. لكن دخول السوشيال ميديا غير كل حاجه وكشفت دور امريكا. شفنا مظاهرات داعمه لفلسطين في اكتر من 118 دوله، كشفت حقيقه الحريات بعد ما حصل قمع للاصوات في جامعه كولومبيا في نيويورك لما خرجوا ينددوا بقصف المدنيين، واعتقالات في المانيا وفرنسا للي بينادوا بوقف العدوان. لو المقاطعه مش مؤثره ما كانتش اسرائيل خصصت وزاره حكوميه كامله لمحاربه المقاطعه. المقاطعه حركه معقده وليها تاثيرات كتير، لكن لحد دلوقتي ما عندناش رفاهيه اننا نستكشف اثارها، والقتل لسه موقفش. امازون وستاربكس وبرجر كينج وبيتزا هات وبابا جونز مقاطعتهم خرجت من حملات شعبيه اورجانيك محدش دعا ليها، لكن بسبب ان افراحها وامتيازاتها دعموا اسرائيل علنا وقدموا تبرعات سخيه لجيشها المعتوه. المساله مش بس انك بتشتري كوبايه قهوه ولا معجون سنان، انت بتستخدم سلطتك، قوتك الشرائيه عشان تقلل الفلوس الموجهه للعنف، تضغط على شركات ضخمه تبطل تواطؤها مع الانتهاكات. الشركات المقاطعه منها كيانات امريكيه واسرائيليه مبنيه على مستوطنات اسرائيليه، يعني ارض فلسطين، بينهبوا مواردها الطبيعيه لاغراض شغلهم ويلوثوا قراها ويصرفوا عليها نفاياتهم ويحاربوا بنفسها الفلسطينيين. بالمناسبه المقاطعه مش فكرتنا، المقاطعه بدات في ارض فلسطين الطيبه، وكانت من اهم وسائل المقاومه الشعبيه ضد الاحتلال والمستوطنين، خصوصا مقاطعه المنتجات الزراعيه اللي بيتم انتاجها كليا في المستوطنات، اللي بتمثل ركيزه لاقتصاد المحتل. من قطع مئات الشركات اللي دعمت الاحتلال في العلن وتعهدت باموال لاسرائيل وتبرعات ماليه، زي ديزني 2 مليون دولار، جونسون اند جونسون 2 مليون دولار برضه، كاتر بلار مليون دولار غير تبرعات موظفيها، اكسنشر بتاعت ليبتون وريكسونا وسانسيلك وصابون لوكس ودوف، ادانت حماس واتبرعت ب1.5 مليون دولار لاسرائيل. وما خفي كان اعظم، اديداس واليانز وامازون وامريكان ايجل، دي مش بس شركات امريكيه بتصب في اقتصاد امريكا اللي بيمول الاحتلال، دي شركات اعلنت دعمها، يعني بتدفع بشكل مباشر للاحتلال. فالمقاطعه مش بتستقصد هويه، المقاطعه بتستهدف التواطؤ، والتواطؤ في جريمه الحرب هو جريمه حرب. لو ما كانتش المقاطعه ناجحه ما كناش شفنا اثارها. ترجع الحياه لمنتج مصري عمره 100 سنه، زارا تسحب حمله اعلانيه بعد دعوات مقاطعه. ماكدونالدز مصر وعمان وباكستان وقطر والامارات يتبرئوا من السلسله ببيانات مطابقه لحفظ ماء الوجه. اهميه المقاطعه بتيجي من انها بتكسر احساس العجز، بتوريك انك تملك سلطه على نفسك على الاقل. عشان كده المقاطعه شغاله في حوالي 50 دوله حول العالم. الاقتصاد الاسرائيلي دلوقتي في اكتر حالاته هشاشه، كمل عليه. تبعات الحرب الاقتصاديه هتبان اكتر بعد نهايتها، لكن الدلائل حتى الان ان الخسائر تعدت 30 مليار دولار، وخسائر اسهمها بالمليارات، والشيك الاسرائيلي تراجع لادنى مستوى ليه من 2014. غير تاثيرها الاقتصادي، المقاطعه بتزود الوعي بالظلم، بتفتح باب للنقاش، بتخلي القضيه صاحيه، بالتالي العشم في تغيير سياسي. اهميه المقاطعه بتيجي من رفضك، من قدرتك انك تقول لا وتتحكم في نزواتك، رفض للعدو وكل اللي ينتجه. اهميه الكلام بتيجي من شده التعتيم واعدام الصحفيين، فانت مش بس بتشير، انت بتسمع العالم صراخ المظلوم، بتنقل نواح الامهات والم الابهات وغربه الاطفال. استمر يا صديقي، مفيش حاجه اتغيرت، اخواتك محتاجينك. خليك فاكر، خليك نشيط، خليك مجاهد بالمال والكلام. في ايدك سلطه ما تتنزلش عنها، المقاطعه والشيء. يلا شير، مستني ايه؟